سهيلة. أي ما دابا كيهمش. الكيستيون هي اللي كان زعما واش ماشي مشكل تكون موان لانفيني ولا بلوس لانفيني، يعني ما كنهتموش بشحال داك لا ليميت في لوكا ديال الديفيرج الا كان لانتيغرال ديفيرج. أصلا إلا قلنا الانتغرال ديفيرج كتعني هذيك ديفيرج، يعني يا إما كيمشي لواحد لا ليميت اللي هي لانفيني، يا إما لا ليميت كاع نيكزيست با. دونك إلا كان هذاك ديفيرج راه الآخر ديفيرج. إلا لقيتي الانتغرال دو جي ما تيهمنيش أنا لاش ديفيرج موان لانفيني و بيان بلوس لانفيني و بيان ليميت كاع نيكزيستو با كنقول ديفيرج. دونك الانتغرال دو جي ديفيرج الوغ اون دي كو اف حتى هي راه الانتغرال ديالها ديفيرج. مفهوم؟ حيت راه ماشي بالضروري ملي تقولي ديفيرج الوغ راه كيمشي للانفيني، راه ممكن ليميت تكون نيكزيستو با، وإلا كانت ليميت نيكزيستو با راه اون دي كو الانتغرال ديفيرج. D'accord, on passe l'exemple 12. بالنسبة l'exemple 12 عندنا l'intégrale de 1 à l'infini de cosinus de t sur la racine de t d de t. Il y a problème en infini, on a des bornes seulement. Il y a problème qui est en infini. Au voisinage de l'infini, t sur la racine de t fois t. Et on a utilisé la proposition 3 les règles de Riemann. Et il y a alpha inférieur ou égal à 1. Donc, on a choisi de t tel que alpha égale à 1. Voilà, il est donné la limite quand t tend vers l'infini de cosinus de t sur la racine de t fois t. Il y a la limite quand t tend vers l'infini de la racine de t cosinus de t. Et par encadrement, on utilise le théorème d'encadrement. On va dire que la limite. Donc, la limite tend vers l'infini. Donc, d'après la proposition 3 les règles de Riemann, on dit que l'intégrale, il diverge. L'intégrale هذا c'est divergent. واش مفهومة؟ اسمح لي بيان عاوتاني في هاد وي أيا لي ريغل خصنا فونكسيون بوزيتيف ماشي بوزيتيف شنو بوزيتيف دونك خصنا نديرو واحد لا فالور ابسول. داكشي اللي لقيتي به حتى انا راه كنشوف، حيت قلنا سوا لي كريتير دو ريمان سوا الاخر خصنا يعني هاد لا فونكسيون هادي واش خصنا نشوفوها بعدا واش لي اسكو لي ابسوليومون كونفيرجونت ولا نو. فوالا سعد حتى انا فكرت في التيوريم في لا دابل، داكشي علاش قلت واش هادي اصلا واش الي ابسوليومون كونفيرجونت ولا نو هاد لا فونكسيون هادي. حيت فاش غنبغي غندير لا ريغل دابل خصني نشوف هادي تكون ني با ابسوليومون كونفيرجونت. هاد لا فونكسيون هادي الانتغرال ديال هاد الكوسينوس دو تي سور راسين دو تي خصني نتاكد بانه ني با ابسوليومون كونفيرجونت، وتماك غتكون ساهله عليا ندير لا ريغل دابل. دونك غناخد 1 sur la racine de t. Le 1 sur la racine de t c'est une les deux fonctions sont localement intégrables. On a 1 sur la racine de t, c'est une fonction décroissante étant vers 0 quand t est à l'infini. Donc, on a la fonction 1 sur la racine de t. Ou liée la fonction cosinus de t majorée par شي حاجة. Donc, on a la majoration par واحد. Voilà, on dit d'après règle d'Abel, l'intégrale il converge. Mais l'intégrale aslan خرج diverge. L'intégrale, la correction لقينا diverge. هذا.
attendez واحد شويه. دونك هاد الانتغرال هذا غادي يخرج كاع اصلا ديفيرج. هذا ما يصلحش نخدم فيه الكريتير دابل هذا. الريغل دابل ما يمكنش نخدمها هنايا، حيت اصلا راه كنا قلناها في الحصه د التادي. كنا عندنا حنايا التادي مع البروف وقاص، وكنا نيت وحلنا في هذه ريغل دابل ونو، وبقينا كنشوفوا واحد الدري هو اللي لقى شي حاجه اللي خلات لا ريغل دابل ما تصلحش تخدم. ما عقلتش انايا شنو هي هذيك الحاجه. شي حاجه في لا فونكسيون ني با كوريكت باش نخدم لا ريغل دابل. دونك هنا هاد هي نقول لك 70% غلطه، حيت لا فونكسيون ني با بوزيتيف. دونك غيبقى ليا واحد الحل الوحيد هنايا امام الحل الوحيد اللي خصني ندير هو نخدم لانتغراسيون باغ بارتي ونحسب هاد الانتغرال. لا ماشي كونفيرج سعد. هاد الانتغرال هذا ديفيرج ولا كاع حسبناه كاع باش نتاكدوا. سعد نحسبوه ونتاكدوا، نديرو انتغراسيون باغ بارتي ونحسبوا الانتغرال ونشوفوا. عندي بروبليم غير في لانديبورن في لانفيني. لا سعد عندي بروبليم في لانفيني. سعد سهيله، راه البروبليم هنايا l'intégral de 1 jusqu'à l'infini de cos sur racine de t. بروبليم كاين في l'infini ما كاينش في لو 1. عندي بروبليم غير في l'un des bornes. كونفيرج. علاش كونفيرج؟ لا راه قصد زعما ملي قسمتو من داك شحال بقى يكون بروبليم غير من داك السي في سانفيني. راه ما قسمناش، راه كاين بروبليم في l'un des bornes. ما درناش غولاسيون تشال هنا، ما كاينش بروبليم. علاش؟ لا ما كاينش بروبليم. هذيك لا فونكسيون بيان ديفيني في لو 1. بروبليم بزاف ولا لا الانتغرال عندي الانتغرال دو 1 jusqu'à l'infini ماشي في الزيرو. كاينه بروبليم في الزيرو في الانفيني، غتكوني على زيرو لتحت. فهينا الانتغرال لي بورن اللي عطاني البروف 1 لانفيني ماشي زيرو لانفيني. اسماء رجعي للتي دي عافاك، ما فيش دو تي دي عافاك. إلا شفنا شوفيها سهيلة 12 راه عندي الانتغرال دو 1 à l'infini ماشي دو 0 à l'infini. دونك كاين بروبليم في لانفيني سولمون لان دي بورن. يعني ما غادي ندير لا غولاسيون ان شاء الله والو، ان ايتوديي بروبليم ديالي في لانفيني سولمون. دونك عندك قال لي اشرف وسعد واحلام بان هاد الانتغرال كونفيرج، انا قلت ديفيرج. ياك حنايا اشرف وسعد واحلام فاطمه زهراء اوسي كونفيرج. المهم اللي قال كونفيرج، حيت انا راني ما قلتش كونفيرج. فوالا غير واحد ياخذ لا بارول ونشوفوا علاش كونفيرج. حيت الا درنا انتغراسيون باغ بارتي غنلقاوها ديفيرج. غنلقاو واحد السينوس دو اكس سور لا راسين دو اكس اونتر كروشي دو 1 jusqu'à اكس ليميت. ولا خدينا هذيك سينوس دو تي سور لا راسين دو تي بلا كاع ما نكمل الحساب الاخر، غتبقى ليا واحد لانفيني تما. دونك اشرف تكلف عفاك، خذ لا بارول ودرس